ما يسوى. لكم قدركم ولكم منزلتكم. والله اني اعرف يمكن نص اهلها كلكم كبار، لكن راعي هالبيت نوجه له هالكلام وموجه البني حسن عامه. الحاضر والغايب. الحاضر والغايب. عندنا يا بيلي عاده، ما ادري هي زينه ولا ما هي زينه، اذا طلع الولد من عند اهله راح قال وين ماشي؟ قال والله رايح معزوم عند فلان، عنده غدا الرجال. يظلوا اهله عينهم للدرب يوم انه يجي. والله اذا قال جبت الضيوف هذا هو جيد، اذا ما جابهم عز الله انه عادي. فانا مدخل حظي على الله وحظ اهلي، انكم لا تخلوني عادي. وتراها دعوه باسم بلي عامه، باسم ابوي، باسم ربعنا الحاضر والغايب منهم، البني حسن عام، وانكم لا تطلعون من هالمجلس الا محددين هالموعد. خلاص يقول يا ابو زيد، يا ابو زيد يا ابو زيد، نعم يقول انقيل بني حسن شاش راسي وفزيت وانا بلوي، لكني اعشق لكني اعشق هل البيت المعمر. بني حسن هل الطيب هل النخوات هل الصيد عدوهم في الارض يبقى مسمى. حنا يوم تجينا قبيله بني حسن كبارها واللي يجوا معاهم كل، ترى هذا فخر لنا يا بني. انتم بني حسن، ما انتم هيني. ما عليك الزول. وان شاء الله انكم تتمموه. اقعدنا. الله يحييكم. بارك الله. بيت من بيوت بني حسن. هذا بيت من بيوت بني حسن، انا ما مو بيتي انا. يلا حيك. خلينا عندكم مره ومرتين وثلاثه خشينا بيوتك. لكن انا ما اقلط على بني حسن. هذا بن قلاب. هذا خرشيدة، هذا العيطان، هذا الزيودي، يا هلا بيكم. هذول اهلي هم اللي اي واحد فيكم سد الله يرحمه. والله شيوخ بني حسن انا ما اقلط واتكلم باسمهم، الله يقويكم. وانتم والله جيناكم مره ومرتين وثلاث، رتبوا امركم بينكم واحد الان. انا ما ارد، كلكم كبار. الله يرحمكم يا ابو حسن. هذه اللي حسن خلي عم الفول، عذر ما في خلي عم الفول. انا مليح تسليح لك، ما ودك تقطع وردك. انا قبل شهرين عند حمزه خرشيده وجمع الطيبين من بني حسن وفي ناس كانوا موجودين، وقمت مثلي مثل باقي الرجال وعزمت، وقاموا بني حسن خلفوا علي انا، وصار لي شهرين تراني احتل المولد. فودنا نتمنى. انتهى يا ابو فيصل. تسمحوا. ايوه. شوف ابو فيصل اليوم اللي بدك صلي على الرسول. صلي على النبي. انت مليح اللي انا بالصوره، انت كنت تقول لي وابو نايف انه والله عازمنا هالغانم. انا انت عارف. اخليته وظل لنا لما ردتوا له خبر. وانتوا تستنوا لما يجيكم خبر. مثل ما مثل نفس لا هذا صحيح. لا عزيمه موجوده. لو بدك تربط خليني اقول لك يا ابو فيصل، ودك تربطني في هذا الموعد. انا شفهم عليك. اللي اللي صار بيني انا وابو زيد انا قابل. انا اعطيته موعد قلت خلال اسبوعين. اللهم صل على سيدنا محمد. يا ابو فيصل احنا قلنا خلال اسبوعين يوم اعطيت ابو فيصل. انت اعطيني الان خلال شهر ما عندي مشكله. يجيك الخبر. ايوه ايوه عزيمتك واصله. يجيك صحيح. ايوه اعطيني بس خلال قديش. بس عزيمتك يا اخواني. يجي الخبر ممدوح. يحقق يا ممدوح. العزيمه اذا سمحوا لي والله العظيم تكوافي. وافي وافي. وبيك هالاستداد. ورا اللي يصير مثل اللي ما يصير يا ابو. كل الطيبات بيك. لكن قال ابن قلاب يجيك الخبر. واصله. وان شاء الله. بس خلال قديش؟ خلال قديش؟ بس ما عندنا مشكله. ما تطول ما تطول ما يطولها عليك. لا ان شاء الله. لا بس اسمع يا حبيبي. يجيك الخبر. الخبر والله يجيك الخبر. وان شاء الله دائما كان يجيك غير بالافراح. الله يحييك الله يحييك. يجيك يا عم ابو الله يحييك الله يحييك الله يحييك. الله يحييك. ويجيك الخبر. مو بس نجيك جيناك. لا الله يرضى عليك الله يحييك. احنا جيناك. هذه ما بموت عزيز على بني حسن يا ابو فراس.
عزيز وقريب. الله يعزك الله يعزك ويبارك فيك. الله يسلمك، دائما مجمع للزينير والله. بارك الله فيك. ابو فيصل شافي واصل العزيمه مواصله وان شاء الله يديك رد الخبر. التحديد خلوا مثل قوت الاعمار بيد الله اللي خلوا بقى ده القدر. اما بني حسن عشان نجمع السرينه اللي فيها ودنا شهرين وحنا نعزم فيها. عن فراس كلام الشيخ عن فراس كلام الشيخ وافي وشافي وما حكى لما استأذن من الشيوخ بني حسن واستأذن من الاخوان ابدا. إذا محل حدا لا لا والله قوى الغامين جميعا. يا هلا ابو فيصل يا هلا ابو فيصل يا هلا بيك. الشيخ سلامه البلوي اولده عزموا عزموا شدد بالعزيمه عزيمه طيبه واحنا الرجل هذا جيناه مره ومرتين وكلينا عنده ويا هلا بيك وردوا عليه بني حسن قالوا يجيك خبر منا ويلا خلصوا حالهم. ما في خلاص. وعد يا مولانا. لا وعد. كيف تكون يا ابني عبد؟ شو سلامة؟ هي محبة ومودة. أدري إنك تعزم من قلبك. تكفى يا طيب. خلص يكفلنا المعزب. خلص. رد لك خبر. بارك الله. والله ما أضغط على بني حسن وما أضغط عليك، أنا والله ما رد. بنشوف بني حسن هذا. لا. يا عمي أنا نفر. يا البلوي. يا شيخ سلامة البلوي الهرفي. الله يحييك. بيت من بيوت بني حسن. ونعم. هذا بيت ما هو بيتي انا، بيت من بيوت بني حسن. يا هلا بيك. راعي واجب. يلا حيا. وفي قصيده ترحيبيه يلقيها الشاعر محمد سالم بني حسن. شكرا لك يا معلم. وانا اتشرف. الله يحشمك الجميع. انا اعتبر حالي معزب. والمعزب كلفني اني اكتب هالبيات المتواضعه وهي ترحيب بالجميع. بني حسن مع عزيب للضيف الشيخ البلوي والمشاقبه مع عزيب للكل لكل الضيوف في بالله صدقت. اقول باسم معزبنا ابو زيد يهلي ويرحب ويعيد بالقريب وبالبعيد اهلا وسهلا ومرحبتين. حي الله بالمسايير يا هلا بوجوه الخير لكم حشمه وتقدير وفتح ورد البساتين. ناصر طرموز ابو زيد يقول اليوم انا سعيد شوفت الرفاق عيد والجمعه والدواوين. مشاقبه يا معزيب تسلموا يا هير الطيب والنعم من الجميع. فعلكم هو غريب من ماضيات السنين. ابو فيصل عبد الكريم الدغمي باسم المعزيب اختيار المعزب. ابو فيصل يا الحبيب محسوب من المعازيب وبني حسن معازيب وللبلوي ميت اهلين. جدك ضيف الله معروف ضيف الله الدغمي جدك ضيف الله معروف رجل ما يعرف الخوف يوم جاور بني معروف طيب وفوق الموازين.
هذه قصة أنا حافظها والنعمة من الجميع. عندنا ضيف عزيز في بيوت الطراميز، عزيز ويبقى عزيز من ربوع عزيزين، ابن البلوي عراس، سلامه ابو فراس، من كسابين النوماس، من رجال محسوبين. تسلم يا عز الاصحاب، يا صقر براس المرقاب، الخاطر بوجودك طاب، انت وكل الموجودين. سلامه يا هلا بيك، وين اخوانك واهاليك، الله والنب محييك، مع عزيبك مبسوطين، حجازي الاصل والساس، اردني ومرفوع الراس، حي الله يا ابو فراس، ضيف وعزيز وثمين، بني حسن لهم شان، عزوتي ولهم كيان، هيل المليحه شجعان، وبني هليل المعروفين، كفوا عشيره المليون، للوطن كلنا عيون، لا نبوق ولا نخون، والوطن ماله وزين. المشاقبة والعموش لعيون الوطن جيوش، بالمراجل يوم الهوش، ونعم مطلقين اليمين، خوالده والدلبيح، لفزع وفزع صحيح، كلهم طيب وهبة ريح، والتجارب براهين، الخزاع لهيل الطيب، نجوم البسمة ما تغيب، عناوين المكاتيب، راس وساس وعناوين. الحراحشه والزيوت كفوا لثار البارود، يوم المعارك اسود، كل واحد يلقى عشرين، خلايله وغويريين، والله يا نعم ونعمين، والزواهره معروفين، يوم اللقى شجيعين. محلى جمع الاشتيفات، والزبون والاعليمات، طيب وشهامه وفزعات، يوم النخوه جاهزين. الجعافره هيل العز، ربعي وبيهم اعتز، واحدهم يوم النفز يسوى عندي ملايين. عشيرة وبيها السداد، اجواد تخلف اجواد، من على دور الاجداد، لا هواشم مخلصين. يامر علينا ونطيع، ابو الحسين الشجيع، تراب الاردن ما نبيع، واحنا العيون ابو حسين. وسلام. اهلا وسهلا بالجميع.